تم التصوير في مؤسسة أكرم المهندس. حبان واحد يأمن أسراره عند الثاني، واحد منهم يحب له بنية، راحت ايام اجت ايام ودمه تخطفها. اجى صاحبه قال له ايش بيك دايخ؟ قال له والله انا احب فلانه بنت فلان وما ردوا لي المرد. قال له عدي وانا اروح له. راح دق الباب، طلعت البت، بس البت جميلة بشكل، والحسين الشهيد واقعية ومحلفين عليه. من شاف البت دخل قال لهم انتم شنو تعطون هذا فلان من فلان؟ هذا هيك فعله هيك تركه. المهم بعد نزل صاحبه رد قال له ما يعطونك هذا متاني. طلعت الزفه، طلعت من صاحبته تبعها، شافها ماخذها صاحبه. انت صديق وهيك سويت، ايش خليت انت قلي للشمات؟ يقول له والله محتار بعملتك شرد اسوي، اثنينهن خنقه السجن والمقبره. والله محتار بعملتك شرد اسوي، اثنينهن خنقه السجن والمقبره. هذا بي ذله وحرس يامر علي، وذاك بي ذنب وحساب الاخرة. والله محتار بعملتك شرد اسوي، اثنينهن خنقه السجن والمقبره. هذا بي ذله وحرس يامر علي، وذاك بي ذنب وحساب الاخرة. لكن اعتب على الثدر رضع خسيس، ولو ما راضع حليب الطاهرة. انا ما كلفتك تحط بي صوج، انا قلت لك روح واخطب له مرة. انا ما كلفتك تحط بي صوج، انا قلت لك روح واخطب له مرة. انا ما كلفتك تحط بي صوج، انا قلت لك روح واخطب له مرة. انا قالوا لي الفلح بس ما رضيت، انا قالوا لي الفلح بس ما رضيت. الورده والمنجل فلا ترهم ترى، وبعد لا تمرق علي وتقول اخوي، وانا نصحك تنسى هاي الظاهرة. رايد العباس ياخذ حيف منك مثل ما خليت روح مدهوره. هاوت خيلك كافر زينة، هاوت خيلك كافر زينة، خيلك كافر زينة، بين الحوبه وطلع صوت خيلك كافر زينة، بين.